دايما بيقولوا برد الصيف أحد من السيف. كل اللي عليكي هتقومي تتحمسي معايا وتعملي الوصفة البسيطة دي لنزلات البرد والسعال المستمر وكمان الربو والبلغم اللي بيبقوا موجودين على صدرك. أول حاجة بحتاج معلقتين من العسل، بضيف حباية واحدة من السمغ العربي، بضيف عليهم كوب من الماء المغلي بس بسيب المية تهدى شوية علشان خواص عسل النحل ما تروحش فايدته. وبعد كده بقلبها كويس جدا لحد ما يدوب عسل النحل تماما. بعد كده اختياري تضيفي أوراق النعناع لأنه مضاد للالتهابات وبيخلصك من آلام الحلق. بعد كده بقلبها كويس جدا، بشربها من مرتين ل3 في اليوم لمدة 3 أيام، ومش عايزة منك غير دعوة حلوة من القلب. ما تنسوش حبايبي متابعة للصفحة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو.